البنات السلام، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نشارك معكم واحد البقولة كتجي ولا اروع، كتجي واعرة، كتجي فنه. كنحتاجو فيها هادي، كنديرو فيها حنا هادو وراق الباربه، هادو betterave، وراق الباربه. هادي كيقولوا لها حميضه، ماشي les épinards، هادي الحميضه. حميضه ها هي كتكون على هذا الشكل، وهذه البقوله ها هي، هذه البقوله، هذه البقوله، وهذه الحميضه، وهادو وراق الباربه. وعاد باقي عندنا القزبر ومعدنوس، حتى هما غادي يتقطعوا معاهم وغنديرها معاهم. المهم ها هما، من بعد ما نبدا نقطع فيها البنات ونشارك معاكم. خوتي انا غنبدا ناخذ شوية بشوية ونبدا نقطع. من بعد ما غسلتها وتسقطرات ونشفات شوية وداكشي، المهم غنبدا نقطع فيها وكنستف في الكسكاس في نفس الوقت، كنستف الكسكاس. المهم غنبدا نقطع دابا هكا البقوله ديالي، غنقطعها بحال هكا. هذه البقوله، وهذه كما قلت لكم الحميضه، وهادو وراق الباربه. راه كتجي لذيذة، كتجي محمضه، كتجي على مزبلاتها، كتجي فنه، كتحمض. صافي غناخذ نقطعها بحال هكا على هاد الطريقة. انا بغيت نقطعها بيديا، ما غندير لا hachoir لا والو، نقطعها هكا بالموس. مع دابا البرد البنات، يعني هادشي كيكونوا زوينين هاد الحوايج بحال هكا، بحال البقوله، داكشي السخون، القطنيات، بصاره، داكشي في هاد البرد هما اللي الصراحة كينفعوا. انا نبقى لها بحال هكا الرقاقه غير بين يديا بهاد الطريقة بحال هكا حتى نكمل. من بعد ما نكمل التقطاع ديال البنات ونشارك معاكم. خوتي ها هي من بعد ما قطعتها، ها هي جات على هذا الشكل. انا قطعتها غير بالموس، حيت ملي كديري ال hachoir كتطحن بزاف، ملي كتجي كتشرمليها كتولي شوية بحال معجنه وداكشي هكا، كتبقى شوية مفرزه. وراق الباربه والبقوله وهكا، ماشي كتبقى مفرزه، كتبقى زوينة. دابا غناخذ غنديرها في الكسكاس، نديرها في الكسكاس. بعد ما قبل ما نديرها في الكسكاس غناخذ واحد الحامضه بحال هكا وغنقطعها des rondelles ونلوحها في داك الماء اللي في البريمه بحال هكا. غنقطعها، ها هي قطعتها هكا على ثلاثة، غنديرها في الماء ديال البرمة هنايا لداخل، وغنحط الكسكاس، غنحط الكسكاس بحال هكا. ها هو صافي. وغنخوي هذيك البقوله كاملة اللي درتها كاملة، غنديرها في هذا الكسكاس على هذا الشكل هذا. شتي كتجي بحال هكا مفرزه، كنقطعوها بالموس احسن من ال hachoir. هادشي كتجي هكا مفرزه، كتجي زوينة، وملي كطيب كتبقى شوية باينة، ماشي بحال ال hachoir. ال hachoir كتجي معجنه كاملة بحال هكا. المهم هذه كفكرة بنادم ياخذ بها الاحتياط وصافي، حيت هي ملي كطيب راه كتهبط، راه ما كتبقاش هكا. صافي خديتها درت لها بحال هكا، ما غندير فيها دابا حتى شي حاجة، غادي نغطي عليها بحال هكا ونديرها مباشرة في البريمه ديالها ونشعل عليها البوطه. ومن بعد ما طيب نوريكم البنات كيفاش غادي نكملوا المراحل ديالها حتى نشرملوها. خوتي بعد ما فارت معانا، ها هي جات على هذا الشكل، ها هي دابا فارت. شو البنات كان كسكاس عامر، شو شحال ولا شحال بقى. دابا هي طابت معانا، طابت واعرة زوينة. ها هي قلبتها جات طايبه فتية، شو كي طايبه شو كي فتية، ها هي جات فتية طابت مزيان. دابا صافي البنات غنمشي ندوق الثومه والربيع والتوابل ونشرملها. خوتي انا دقيت دابا شوية ديال الثومه والربيع معاهم شوية السودانية وشوية التحميره ومليحه، دقيتهم مزيان. دابا غناخذ نصاوب التشرميله. دابا غنديرها في المقله تتشحر شوية بزيت بلديه ونوريكم كيفاش نتبعوا المراحل. خوتي انا درتها كتشحر، درت واحد شوية الكمون ها هو على هذا الشكل. دابا غنشحر. هاد الاقامة كاملة غنشحرها مزيان حتى تشحر معنا. بعد ما تشحر معنا البنات عاد غندير تشحر غير واحد شوية، نرمي عليها البقوله. خوتي ها هي تشحرات على هاد الطريقة بحال هكا، غير شوية ماشي بزاف باش الثومه ما تحرقش معانا. دابا غناخد نرمي البقوله على هاد الشكل هكا. صافي، وغناخد نبقى نشحر فيها على هاد الشكل هذا، نبقى نشحر فيها البنات مزيان حتى تشحر معانا مزيان بحال هكا. سمحوا لي كنصور بيد وكنخدم معكم بيد. صافي كنبقى نشحر فيها بحال هكا حتى كتنشف معانا وتشرب ديك العطريه وديك هذيك اللقامه كاملة تشربها وتنشف معانا مزيان. وديك الساعة نشوفوا كيفاش غادي تجي. المهم البنات راه واعرة، راه كتجي كتحمق بالبقوله والحميضه وراق البارده، راه كيجيو خطيرين، كتجي زوينة ومفيدة. المهم ملي نكمل نشارك معاكم. خوتي ها هي دابا تشحرات سالات معانا. انا عصرت واحد نص حامضه، ها هي غنديرها عليها بحال هكا. صافي ونحركها البنات وانا غندريسيها ونشاركها معاكم. خوتي ها هي وجدات معانا البقوله، ها هي دريسيتها على هذا الشكل، جات واعرة البنات، جات كتحمق قسما بالله، واحد المذاق لا يقاوم، جات واعرة، جات فنه. عرفتي الحميضه مع اوراق الباربه مع البقوله جات خطيرة خطيرة خطيرة، جات فنه كتحمق. المهم جربوها، راه كتستاهل التجربة. ما تنساونيش بالدعم ديالكم و les likes، واللي داز عنده الفيديو دير ليا abonner. شكرا، بارك الله فيكم.